حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا. اهلا بيكم في قناه صبايا ستور. للي اول مره يشوفنا، شرفتونا ونورتونا. قناتنا بتهتم بتعمل ريفيوهات عن كل المنتجات بتاعت السكين كير واي منتج انتوا عاوزينه. جايين النهارده في فيديو جديد، فيديو عن المشتريات بتاعه الشهر اللي اشتريناها للسكين كير والبشره بقى للشعر، كل الحاجات دي. بس فضلا وليس امر، كل اللي مش مشترك في القناه يشترك ويفعل زر الجرس ويختار الكل علشان يوصل له كل الاشعارات اول ما ننزل فيديو. واهم حاجه يا بنات اللايك، علشان الفيديوهات دي توصل لاكبر عدد من البنات. طيب احنا النهارده زي ما قلت لكم جايين بالريفيو عن، او مش ريفيو، هو فيديو عن المشتريات. جايين منين؟ جايباه من المكان اللي انا بقول لكم عليه، اللي هو بيبيع وبيورد كل منتجات السكين كير للصيدليات ومحلات مستحضرات التجميل، وبيبيع بسعر الجمله. وعشان كده انا محتفظه لكم كمان بالفاتوره علشان نشوف منتج بيتباع بره بكام، وهو بيدفعه لنا بسعر القطعه في المحل دوت. هو مش محل على فكره، هو ستور كبير جدا. وده مبدئيا اهو العنوان دوت في شبرا مصر يا بنات اهو، عشان كذا مره حد يسالني. هو المكان اسمه سوتير لمستحضرات التجميل. ليه صفحه على الانستجرام، وليه صفحه كمان على الفيسبوك، وليه كمان اللينك بتاع التليجرام. وده العنوان بتاعه، وده رقم التليفون، وده رقم الواتساب. وديت اللي هو سوتير الكوزماتكس، هو دوت اسمه. الصفحه بتاعته على الانستجرام، واسم الصفحه بتاعته كمان على الفيسبوك. تقدروا تخشوا وتشوفوا كل حاجه. وهنتكلم عن منتج. احنا اشترينا 13 منتج، هنبدا نتكلم بقى ونشوف منتج. تمام، يلا نبدا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول منتج بقى هناخده ايه؟ هناخده عشوائي لان حسب ما يطلع معايا. اول حاجه انا اشتريت الغسول دوت من رو افريكان. هتلاقوا اغلب المشتريات الشهر دوت من رو افريكان. كنت حابه اجرب منها كذا حاجه، لان انا بصراحه تجربتي مع رو افريكان ما جربتش غير منتج واحد وكان رائع وجررته، اللي هو الفوليك بوستر. هوريهولكوا برضو اهو. دي تاني عبوه انا يعني مكرراها، وحلو جدا، وهعمل لكم عنه ريفيو مفصل ان شاء الله. طيب نكمل مع بعض. انا اشتريت زي ما قلت لكم الغسول دوت لقيت ان هو فيه هايلورونيك اسيد وفيه جلايكوليك اسيد. هايلورونيك اسيد هيبقى عشان الترطيب، والجلايكوليك اسيد كمان علشان يبقى نوع من انواع المقشرات. وهو مكتوب عليه for all skin types include sensitive skin، يعني دوت لكل انواع البشره، كمان بيشمل البشرة الحساسة اللي هو أنا. اللي مش عارف ومنورنا أول مرة، أنا بشرتي دهنية معرضة للحبوب وحساسة، فببقى محتاجة حاجات أو غسولات فيها مواد مخصصة للبشرة الدهنية. فبصراحة أنا جبته، وهو مفيهوش كحول ومفيهوش عطور اهو، الكول فري وفريجرانس فري. حجمه اهو 200 ملي. فبصراحة انا جبته وحبيت ان انا اجربه. طيب بكام بقى؟ ندور على الغسول بتاع رو افريكان بكام اهو. بصوا البند رقم 7. لا سوري، مش رقم 7، البند رقم اهو، البند رقم 11. بصوا رو افريكان فيس ووش، حجمه 200 مللي زي ما قلت لكم. بيتباع، هو سعره للمستهلك كام؟ 180 جنيه. انا جايباه هو ما يعتبرش خصم، بس هو واحد بيبيع بالجمله زي ما بيقولوا، او بيبيع بالاسعار اللي بيورد بيها للصيدليات. واخداه ب 147 جنيه 42 قرش، وهو ب 180. فطبعا في ظل الظروف اللي احنا فيها وفي ظل الغلا اللي احنا فيها، احنا اولى بكل جنيه. ما تستهونيش ب10 جنيه ولا ب20 ولا ب30 جنيه. انت لما بتشتري كذا قطعه من اي منتج، لا هتفرق في الاخر معاكي برقم محترم. يعني انا دوت موفره فيه 33 جنيه. ده قطعه واحده بس انا موفره فيها 33 جنيه. فجبت معايا الغسول بتاع افريكان، هجربه وان شاء الله نشوف كده الريفيو بتاعه هيبقى فيه ايه. طيب جبت ايه كمان؟ جبت ده الحمام الكريم بتاع الشعر بتاع الو ايفا. بصراحه اول مره اجربه. جربت كذا منتج طبعا من ايفا، وكانت المنتجات رائعه، وشفت ريفيوهات كتيره قوي ان الهير ماسك دوت حلو. انا بتاعي كان خلص، فبصراحه حبيت ان انا اجيبه، خصوصا ان هو سعره حلو، يعني سعره مش مكلف. دوت جبته للترطيب المكثف للشعر الجاف المجهد، ده بالصبار وبروتينات الزبادي. ده حجمه 250 ملي.
عايزه اوريكم بس ايه الحجم بتاعه اهو. الحجم بتاعه 250 مللي. طيب تعالوا بقى نشوفه. نشوف الايفا اهو. بصوا البند رقم 8 ايفا حمام كريم 250 جرام بالزبار وبروتينات الزبادي. هو سعره في المستهلك او بيتباع ب79 جنيه. انا واخداه ب58 جنيه. فبرضو انا موفرة رقم حلو. انا اولى بكل جنيه، خصوصا لما تبقي زيي مشتريه كده قطعه، في الاخر هتلاقي معاكي وفر الرقم ده اصلا لوحده ممكن يجيب لك منتج تاني زياده. تمام. طيب جبت برضو ده وهنجربه مع بعض. عايزه افتحه بس معاكم هنا ونشوفه. بصوا هو البوتل بتاعته كده، وده حمام الكريم اهو من جوه. عايزه اشمه معاكم. ريحته حلوه قوي قوي قوي. ريحته جميله بصراحه. لسه طبعا المنتجات دي كلها هنجربها ونحطها تحت التجربه ونطلع نتكلم عنها. طيب ايه تاني جبنا ده. جبت الميسلر ووتر بتاعت رو افريكان. انا كنت محتاجه ميسلر ووتر. حجمها 120 اهي، 120 ملي. بصوا حجمها مش كبير على فكره. مكتوب عليها بتزيل المكياج وبتنضف البشرة عادي زيها زي اي ميسلر ووتر. طيب تعالوا نشوف البند ده هيبقى رقم كام وجايبينها بكام. رو افريكان اهي. البند رقم 4 رو افريكان. حجمها 120 ملي من الميسلر ووتر. هي بتتباع سعر المستهلك ب145 جنيه، وانا جايباها ب118.76. ملاحظين؟ لا في فروقات حلوه قوي. فجبتها ونجربها مع بعض. عايزه استشمها. ملهاش ريحه، لا عاديه يعني. طيب تمام. جبت برضو ديت نجربها. زي ما قلت لكم اغلب المنتجات من شركه رو افريكان او من اللاين ده حبيت اجرب منه حاجات كتيره بصراحه. طيب ايه تاني جبناه؟ طيب جبت ايه تاني؟ جبت ده دوت الفود كريم بتاعهم. في يوريا، في كمان زبدة الكاكاو. فانا حبيت اجيبه. هو حجمه 50 ملي جرام. وطبعا احنا عارفين ان احنا في فصل الصيف وسليبر بقى وشباشب وصنادل، فطبعا رجلينا متبهدله. فحبيت ان انا اجيب كريم يكون مخصص ويكون فيه مادة اليوريا. ليه بقى؟ لان مادة اليوريا دي مهمة جدا في الرجل. فحبيت ان انا اجيبه. برضو زي ما قلت لكم شفت عنه ريفيوهات حلوة. حجمه زي ما قلت لكم 50. بصوا بقى المكونات بتاعه: يوريا، زبدة شيا، زبدة كاكاو، منتول، شمع العسل، زيوت طبيعية. في كل دوت هيبقى حلو قوي عشان يحسن شكل الرجل بتاعتنا. عايزه اوريه لكم بس شكله من جوه اهو. عادي بوتل عادية جدا خالص. هو اهو، هو شكله مقفول من جوه. بصوا في كمان ايه البرشامة اهي بتاعته. نشيل برضو مع بعض. انتوا حبايبي، انا كل حاجة بفتحها معاكم هي اول مرة. عايزة اشوف بس. بصوا ده يا رب يكون ظاهر لكم. ده الكريم. عايزة اشم بس. عارفين اكتر ريحه قويه قوي مميزه فيه. هو اساسا من ضمن المكونات واحنا بنقرا مع بعض كان فيه المانتينول، اللي هو ريحه النعناع الفج دوت الفز. هو ريحته نعناع قوي منعشه، فريحته تمام. لكن لسه هنشوفه بقى ونجربه ونشوفه الدنيا فيها ايه، ونشوف هيعمل ايه في كعب رجلينا. نشوفه بس بكام اهو. اخر بند خالص البند رقم 13 رو افريكان. حجمه 50 ملي. هو بيتباع بره ب95 جنيه، واحنا اشتريناه ب77 81 قرش، يعني نقوله 78 جنيه. طيب اشترينا ايه كمان يا بيبو؟ اشتريت ده برضو حمام كريم بس بزبدة الشيا. ده برضو من رو افريكان. الحجم بتاعه يا بيبو. فين الحجم بقى؟ الحجم بتاعه اهو 250 جرام. طيب عايزه افتحه برضو معاكم. بصوا اهو.
لا هو زبده، هو حرفيا زبده، زبده في زبده، لان زبده الشيا متجمده فيه. بصوا هو زبده يعني، بصوا ما بيقعش، هو حرفيا زبده. ريحته عاديه جدا، ما فيهوش اي روايح خالص. بصوا من ضمن المكونات بقى، المواد الطبيعيه اللي فيه: زبده شيا، زيت جوز الهند، نخاع، زيت سمسم، حبه البركه، ومجموعه من الزيوت التانية. فكل دي هتبقى حاجات مغذيه للشعر. طبعا انا مستوسمه فيه خير، وحاسه انه هيبقى كويس من كتر المواد الفعاله اللي فيه. هجيبه او جبته بمعنى اصح، ولسه نجربه صراحه. اول مره خالص استخدم اي هير ماسك من رو افريكان. هجربه واقول لكم برضو ايه الريفيو بتاعه، بس لما ناخد الوقت بتاعنا شويه يعني. كان بكام بقى الرو افريكان ده؟ الرو افريكان رو افريكان اهو، الباند رقم 2. رو افريكان بالشيا هير ماسك، حجمه 250 مللي، بيتباع بره ب265، وانا جايباه ب217 جنيه. لا ورقم كويس، فلا مبلغ، فجبناه ده برضو وهنجربه. طيب جبت ايه تاني يا بيبو؟ طيب جبت معايا الكريم النهاري. انا كنت برضو محتاجه كريم. بصوا انا نازله الشهر ده اشتري كل النواقص في كل مجموعات الشعر، خلصت عندي كل مجموعات البشره، خلصت عندي. فانا حاولت اجيب مجموعه كامله متكامله بقى. غسول لا ما جبتش تونر، لان انا بصراحه مش الروتين بتاعي ما بيبقاش فيه تونر اصلا، ما بحبهوش. غسول، سيرم، كريم نهار، كريم ليل، كريمين. فجبت برضو كريم النهار، جبته من اللاين بتاع رو افريكان. جبت بقى ايه؟ جبت كريم مرطب انتنسيف هيدريشن، ده فيه هيلورونيك اسيد، ده فيه كولاجين بحري، ده فيه زيت اركان. كل دوت وحجمه 50 ملي. لو ملاحظين مش جايبه المجموعه اللي مخصصه للبشره الدهنيه صرف او صراحه، لا جايبه حاجه يكون فيها ترطيب، لان انا بشرتي محتاجه ترطيب الفتره دي. بس في نفس الوقت ايه، مش اي ترطيب، عايزه ترطيب يكون خفيف او القوام بتاعه يكون خفيف. عشان كده اخترت المجموعه ديت اللي فيها الترطيب بتاع الهيالورونيك اسيد والكولاجين البحري. فجبت الكريم حجمه 50 مللي، ده كريم نهاري. نشوف بس شكله ايه من جوه عامل ازاي، ونشوف الباكج. عادي، باكج برضو لطيف خفيف، وهو معمول لكل انواع البشره، ومفيهوش الحمد لله اي عطور، ودي اهم حاجه عشان انا بشرتي حساسه. بصوا شكله من جوه، ده شكله من جوه. على فكره هي بس الاضاءه مش مبينه، هو لونه يمكن بينك فاتح شويه. ريحته حلوه قوي قوي، تحسي ريحته كده زي جوز الهند، ريحته خطيرة. طبعا كل ده انطباعات مبدئية أولية، أنا لسه ما جربتش أي منتج، أنا لسه شارية المنتجات دي. طيب كريم النهاري بكام؟ كريم النهاري ده النايت اهو، ده اهو ب270 جنيه. رو افريكان حجمه 50 ملي، الانتنس هيدريشن. بيتباع بره سعر المستهلك 270، وانا واخداه ب221 جنيه. يعني انتوا لو ملاحظين في منتجات فيها فرق 50 جنيه، في منتجات فيها فرق 30 جنيه، فانت بتتكلمي في رقم حلو في الاخر في تقفيل الفاتوره. فده برضو جبناه. جبت الكريم النهاري، وجبت برضو الكريم الليلي من نفس الايه، من نفس المجموعه. بحب زي ما قلت لكم لما اجرب مجموعه اجربها كامله متكامله عشان التجربه تبقى مفيده ليا. برضو دوت للنايت، كريم نايت، برضو حجمه 50 ملي، كريم ليلي مرطب للوجه. بصوا بقى في ايه، في حمض الهيالورونيك اللي هو اوريدي موجود في الكريم النهاري، بس في كمان ماده السيراميد. وماده السيراميد دي ماده مرممه لحاجز البشره. عشان زي ما قلت لكم انا مش بعالج البشره، عندي متضرره وفيها حساسيه، وحاجز البشره يعتبر عندي متضرر، انا محتاجه ترطيب حلو. وفي كمان الكولاجين البحري، فبرضو حجمه 50 ملي. تعالوا بس ايه نشوفه من جوه. اكيد هيبقى هو نفس الباكج. بصوا هو نفس الايه الباكج. برضو الاول سكين طيب مفيهوش عطور. تعالوا نفتحه برضو من جوه. ده بقى ابيض ابيض،
لا ريحته مختلفة تماما عن الريحة بتاعة الكريم النهاري. لا مش عارفة، بس ريحته مختلفة تماما. مش عارفة بقى الريحة دي بصراحة ناتجة عن ايه. برضه هنحطه تحت التجربة ونستخدمه ونشوف دنيتنا فيها ايه. عايزين نشوف بقى الكريم الليلي بكام. الكريم النهاري كان ب270 مستهلك صح. نشوف بقى الكريم الليلي. نهاري زي ما قلت لكم كان ب270. ايه ده، الكريم الليلي ارخص تصدقوا. بصوا الكريم الليلي هو حجمه 50 مللي بس ب245 وبيتباع ب200. اما الكريم النهاري كان ب270 وبيتباع ب221. يعني فرق 20 جنيه بين الاتنين. الواحد مش عارفه ليه الصراحه ايه الفرق ده يعني. طيب جبنا ايه تاني يا بيبو من ضمن الحاجات اللي احنا جبناها. طيب بصوا بقى، جبت ده الصراحة حبيته جربه. ترنديفا. جبت الاي كونتور بتاعهم. انا سمعت عن المجموعة بتاعة ترنديفا دي اشعار، وخصوصا الاي كونتور كريم، الكريم بتاع العين، لان كانوا بيقولوا ان فيه كافيين وان هو داخل تحدي ان هو في خلال 7 ايام كل الهالات السوداء دي هتروح وشفت ريفيوهات بصراحه حلو، فحبيت بصراحه ان انا اجربه فجبته. كمان الباكج بتاعه عجبني قوي. بصوا اهو بيتفتح كده. بصوا ده بيتفتح اهو من جوه، ده شكله. انا لسه بستكشف معاكم. بصوا دي كده علبه اهو. يعني العلبه دي كلها في الاخر ده الاي كونتور اللي هو كعاده اي كريم عين، حجمه 30 مللي. هنجربه برضو مع بعض ونحطه تحت التجربه نشوفه من جوه الفورمولا بتاعته عامله ازاي، عشان الكريم ده قالوا فيه اشعار الصراحه يعني. مالوش ريحه قوي يعني، عادي. جربوا بقى ونشوف فعلا هيشيل السواد والهالات وي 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 كل الحاجات دي، ولا دنيتنا ايه. نجربه ولو عجبنا نجرب برضو. كانوا شاكرين قوي، بيشكروا قوي في السيرم، وكانوا بيشكروا برضو في السبراي بتاع الشعر. انا كده جبت بس العين، كريم العين زي ما بيقولوا. الباكج الصراحة خطير يعني، الباكج رائع. نشوف بقى بكام. ترنديفا اهو اول بند خالص. ترنديفا اي كونتور كريم 30 مللي بيتباع بره ب 460 جنيه. انا جايباه ب 339 جنيه، فلكم ان تتخيلوا الفرق ده. هنجيبه برضه، هو مش رخيص على فكره، هو غالي. فيعني عايزه بقى اشوف بقى ايه النتيجه وايه الافكت بصراحه اللي هيبقى متوقع منه. طيب جبت ايه كمان. جبت ده. جبت السيرم بتاع بيز لاين. السيرم دوت للإنارة الفورية. برضو سمعت فيه بصراحة أشعار، وقالوا فعلا ان هو بيدي جلو حلو قوي للبشره وبيدي تنويره وعلى فكره مش رخيص اطلاقا، هو غالي جدا جدا. بس انا فعلا الفتره دي انا محتاجه حاجه لبشرتي زي ما قلت لكم، تدي اناره تدي جلو، تدي نضاره. ده السيرم بتاع بيزلاين. مكتوب عليه ان هو بينير البشرة الكامدة، بيوحد لون البشرة، بيقلل مظهر التجاعيد، بيرطب ويجدد شباب البشرة. مناسب لكل انواع البشرة وبيناسب البشرة الحساسة. فتمام نشوفه ونشوف دنيته برضو ايه. وحجمه كل السيرامات 30 مللي. زي ما قلت لكم هو سعره غالي فما تتخضوش. البيزلاين سيرم للوجه هو بيتباع بره ب 699 وانا خدته ب 565. فيا رب يكون بيستاهل الرقم ده، لان هو لا غالي، غالي جدا. فيا رب يا رب يكون بيستاهل فعلا السعر ده. طيب جبتي ايه تاني يا بيبو. طيب جبت ده برضو سمعنا عنه ريفيوهات حلوه قوي. كريم الليلي بتاع تترجلو. انا ما وريتكوش صحيح شكل السيرم من جوه. سوري، بتاع البيزلاين افتحه لكم اهو. عادي سيرم بصراحه. الباكج خطير. عارفين الباكج ده بيفكرني بايه؟ بيفكرني بالباكج بتاعت السيرامات بتاعت ايفون. سيرم النايسيناميد هو نفس الباكج بالظبط على فكره، بس اختلاف طبعا الوان اهو. بصوا اهو، تحسوه عامل، يا رب يكون واضح. بصوا عامل شبه اللبن شويه كده. فعايزه اشم ريحته بس الاول.
عادية، يعني ما يعتبرش فيه ريحة. يا رب يا رب يكون حلو. امل بصراحة ان الفلوس دي ما تروحش على الارض يعني. طيب نرجع لمرجوعنا تاني. جبت كريم تترا جلو، الكريم الليلي بتاع التفتيح. شفت ريفيوهات كتيرة قوي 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 شكرت فيه، فبرضه حبيت اجيبه وادخله في الروتين بتاعي. لكل انواع البشرة، للنورمال، اللي هي العادية والحساسة وكمان المختلطة، وحجمه 30 ملي. فنشوف نجربه، يا رب يكون حلو. وبص مكتوب عليه ايه: كريم التفتيح الليلي بتكنولوجيا اللوميسكين، يا رب اكون بنطق بس صح، وترانزيمك، ومجموعة قوية من مواد الترطيب وتغذية الوجه والرقبة، وتركيبة مبتكرة وجديدة بتعمل بمفعول ثلاثي خلال الليل. بيساعد على تقشير الجلد الميت، بيظهر جلد فاتح جديد، بيرطب وتغذية قوية للوجه والرقبة أثناء الليل. دواعي الاستخدام: علشان التصبغات والبقع الداكنة وآثار حب الشباب. وطبعا عارفين ان كل الحاجات ديت عندي. بنستخدم طبقة رقيقة جدا منه، من تترا جرو كريم الليل، على الوجه والرقبة مع التدليل برفق حتى يمتص تماما. ويفضل استخدامه مع الغسول وكريم النهار لضمان فعالية أسرع. فاحنا اوريدي ما جبناش غير هو دوت بتاع بالليل، هنحطه ونستخدمه ونشوف بقى الدنيا بتاعتنا ايه. تعالوا اوريه لكم من جوه. ده شكله كله شكر فيه، عايزة اشوفه بس من جوه اهو. ريحته يعني عادية، زي ريحة ايه، زي ريحة اي كريم. هنجربه برضو ونحطه تحت التجربة، لان شفت بصراحة ريفيوهات كتير ناس شكروا فيه قوي قوي. فعايزة اشوف بس كريم تترا جلو بكام. كريم تترا جلو اهو اخر البند رقم 12. هو بيتباع بره ب 335 جنيه، وانا جايباه ب 271 جنيه. حجمه 30 مللي، فبرضو هنحطه تحت التجربة ونشوف. طيب جبت ايه تاني؟ دي اخر حاجة بقى للبشرة. جبت الصن بلوك ده دراكون، كان عرض نازل واحد وعليه واحد. هو جل كريم، لان انتوا عارفين ان انا بشرة دهنية، فببقى حابة الحاجات اللي هي الجل، وكمان ووتر ريزيست عشان لو نزلنا مية. جبتهم اكررهم ونشوف بقى هنجربهم. عايزه اشوفهم اهو. بصوا دراكون جل كريم للوقايه من الشمس، 60 جرام 60 جرام عشان هم قطعتين، كل قطعه 30 جرام. ب 279. الاتنين مع بعض بيتباعوا بره ب 279، انا واخداهم ب 172. انتوا متخيلين يعني القطعه الواحده واقفه ب 135 جنيه، 136 جنيه في الرينج ده. فلا حلو جدا العرض دوت. هجربه ونشوف برضو مع بعض. انا اول مره بصراحه ايه اجرب دراكون. كنت مجربه دراكون السبراي كان حلو جدا وعاجبني، بس اول مره اجرب الجيل كريم، فجبتهم برضو وهنجربهم مع بعض. طيب جبت ايه بقى تاني لشعري؟ كنت محتاجه بصراحه شامبو. جبت الشامبو بتاع كابيكسي، مجموعه كابيكسي عامله ريفيوهات حلوه قوي قوي وقلبان على السوشيال ميديا، فحبيت بصراحه ان انا اجربها. فجبت الشامبو بتاع كابيكسي. الشامبو ده حجمه 250 ملي، فيعتبر حجمه حلو قوي. جبته علشان اجربه. هو سلفيت فري وباربين فري. طبعا انتوا عارفين ان انا واحده بعاني من الصلع الوراثي، وبحافظ على شعري وبحاول ان انا اعالجه. وكمان في بايوتين. فيعني المجموعه بتاع الكابيكسي ديت حلوه جدا بناء على الريفيوهات اللي انا شفتها. انا كتجربه لسه اول تجربه لي، فعايزه اشوف بقى الكابيكسي الشامبو. بصوا هو بيتباع بره ب 275 ونازل في الاوفر هنا ب 202، فحلو قوي. جبته برضو. والحاجه بصوا بتيجي متغلفه ازاي وفيها العلامات، فجبته. جبت بقى كمان ايه، اديني كده جبت الغسول سوري الشامبو. وجبت كمان السبراي بتاعهم اللي هو الاحمر دوت، اللي مخصص للصلع الوراثي الشديد. ده الانتنس سبراي تونيك، حجمه 125 ملي. ده فيه مادة الكابكسيل والبروكابيل، اللي هم اهم مادتين دلوقتي، اللي هم بيكونوا بديلين للمينوكسيديل، ودول اهم مادتين بيعملوا على الانبات وبيساعدوا كمان في الانبات. فجبتهم عايزة اجربه. بصوا كام بقى.
كابيكسي اهو. بصوا هو الكابيكسي التونيك ده غالي بصراحه، هو سعره بره في المستهلك ب 650 جنيه وانا واخداه ب 477 و80 قرش، يعني قولي 478 ايه، 478. ففي حاجات هنا سعرها حلو، في حاجات سعرها عالي، فانا يا رب يكون الحاجات اللي سعرها عالي يكون في منها افاده ويكون في منها افكت. انا كده وصلت طبعا ايه لاخر الفيديو. انا احتفظت لكم بالفاتوره عشان لما اوريكم المشتريات من غير الفاتوره انتوا بتزعلوا، بس صدقوني ما بيبقاش قصدي. فانا حاولت ان انا اقول اهو كل منتج فتحته قدامكم مبدئيا ووريتكم سعره قبل وبعد، لان في بنات كتيره قوي قوي بيقعدوا يسالوني في الكومنتات انت بتجيبي الحاجه دي بسعر الجمله منين. اهو اديني وريتكم تاني اهو عشان اللي ما شافش في اول الفيديو. دي ارقام التليفونات، ده ارقام الواتساب، ده اسم المحل سوتير لمستحضرات التجميل، ده كمان العنوان ده في شبرا مصر، ده اسم الصفحه بتاعتهم هتلاقوها على الانستجرام وعلى الفيسبوك بنفس الاسم دوت بالانجلش، اعملوا سيرش عليها. ودي كده الفاتوره اسعار فيها كلها. طبعا انا لغايه هنا وصلت لاخر الفيديو. لو كان في حد بقى جرب اي منتج من المنتجات دي ينزل في الكومنتات يسيب لي تجربته، واي حد بقى عايز ريفيو عن اي منتج من المنتجات ديت يسيبها لي عشان نبدا ايه بيها. بحبكم جدا واشوفكم على الف خير في فيديوهات جايه حلوه كتير. مع الف سلامه، باي باي.